السلام عليكم البنات، كدايرين مزيان؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا مزيانين ربي وتكونوا على خير. المهم كما وعدتكم غنبقاو نتلاقاو من العشية للعشيه مع قهوة مع رشيده. في حكايتي اليوم، البارح هضرنا على كيفاش تسامح، واش تقدر تسامح. اليوم غنهضروا على المواجهة، واش تقدري تواجهي، كيفاش تواجهي الضعف ديالك، كيفاش تقدري تواجهي، واش تقدري تواجهي، كيفاش تواجهي هاد الحياة. مثلا كاين شي حوايج ما تنقدروش نواجهو فيها، مثلا بحال في الخدمة ديالك، مثلا ما تقدريش تواجهي شريك الحياة ديالك، واخا يكون عندك معاه ولاد، واخا ديما تيكون عندك معاه خوف، يعني ما تقدريش تواجهيه. كاينين شي ناس راه تيواجهوا ابسط الامور تيواجهوا، وكاينين شي ناس راه تيوصلهم مرض نفساني، الاعصاب ما تيقدروش يواجهوا، تيخليو داكشي تيكبر، تيولي بحال المرض عندهم. كاين شي ناس في الخدمة تتكونش عندك بديل، تتقولي انا خدامه، يعني ما تيكونش عندك شي بديل اللي هتبدلي، هتقولي لا خرجت غنلقى ما احسن، انك عارفه ما تلقايش ما احسن. تتقولي ربما تيكون عندك ما قارياش، تقولي لا مشيت خرجت من هاد الخدمة شكون اللي هي قبل عليا، ربما تيكون بعد، ربما بزاف ديال المشاكل تضربي لها حساب وتتحاولي تعيشي مع داك الضغط ديال الخدمة ديالك. مثلا تتكون مراة مع راجلها تتشوف شي حوايج ما تيعجبوهاش، ماشي تجلسوا تواجهوا اجي نهضروا ولا اجي نحطوا الحروف على كما تيقولوا كل حرف على نقطة ديالو، ما كاينش، تسكت، تتبقى تسكت السيدة تتمرض في الاعصاب ديالها، تتولي ليهم مشكل كبير. اما تيبدا المشكل تبدا حاجة بسيطة من الاول، مثلا بحال اليوم شفتي حاجة ما عجبتنيش نجلسوا ونهضروا فيها، نعاودوا فيها، اجي نجلسوا كل واحد انت قول لي عليك وانا نقول عليا. مثلا شي حاجة كاينه تتكبر ما بين المراة والراجل، بحال دابا خصوصا اليوم وبنات اليوم اللبس، وخصوصا اللبس اللي هما تيلبسوا، ان والراجل ملي تيشوف داكشي يعني عينهم تتمشي جواي اخرى. المراة تتكون هازه من الدار، ها هي الدار، ها هي من الخدمة، ها هي الاولاد، ها هي ما تتعطيش الوقت لراسها نهائيا. داكشي ما تيشوفولاش الراجل، ما تيشوفش داكشي ليها هي شنو تتكون حايشه، الضغط ديال الحياة، الضغط اللي عليها هي. الراجل شنو تيكون عنده ضغط واحد، راه تيمشي للخدمة ديالو، تيجي خصو ياكل، خصو يلقى الماكلة واجدة، ما تيفكرش لديك السيدة بلا حتى هي راه تتخدم بحالها بحالو. ديك السيدة راه تتدي ولاد المدرسة، ديك السيدة راه تتواجه تيكونوا الدراري مرض، يعني خصها ملي تجي من باب الدار خصها تبدا الكوزينة، ما تيشوفهاش. شحال من وحدين ما تيشوفوهاش نهائيا وتيمشيو يشوفوا برا. المراة تا السيدة حتى الا شافت داكشي ما عندهاش بديل، تتقول نصبر على وجه ولادي، غنصبر على وجه الدراري، غنصبر، ولكن راه تتكون مشكل بالنسبة لك انت، لانك ما تقدريش تواجهي. في الاول اجي ندخل عاوني، نقدروا نهضروا، هل لبست انا هتشوفني تا انا، اللي تتشوفوا في دوك الناس تتشوفوا فيا انا، اللي هتشوفوا في دوك السيدات تتشوفوا فيا انا، ولا تشوفوا في دوك البنات تتشوفوا فيا انا. انا تنمشي تنشقى معاك، انا تنمشي نخدم بحالي بحالك، انا تنجي للدار نوجد الماكلة للدراري ونوجدها لك، يعني انت خصك تجي تعاوني في الكوزينة، خصك تجي تعاوني في اللبس ديال الدراري، خصك تجي منين مرضوا الدراري خصك توقف معايا، ماشي انت هتلبس وتخرج. وانا بعد المرة الراجل الصباح تيلبس حوايجو تيخرج، ما تيعرفش شنو موراه. هي خصها تنوض تسبق مع 6 الصباح، توجد الفطور للدراري، توجد لهم غداتهم، توجد لهم وطيهم، تسبق توجد وتوجد الغدا باش منين يجي هو يلقى الغدا واجد. الضغط اللي فيه المراة بزاف. المهم ما علينا. وكاين الضغط عاوتاني ديال برا، الزنقة ما تقدريش تواجهي فيها، تخرجي تتسبقي لان تيكون عندك الضغط. مضغوطه. شنو نمشي هنا البحر، نمشي نسبك فاتان عندك، خصني نسبك على هادي، نمشي نجيبها، خصني نمشي نجيب هادي، نخرج من الخدمة تنبقى نحضي الساعة فوقاش نخرج، خصني نسبك. تيكون عندك الضغط، ما تكونش عندك حتى فرصة باش نجلس. شحال من وحده ما تكونش عندها فرصة تجلس حتى بينها وبين راسها وتقول نعيد الحسابات ديالي، شنو هادشي هذا خصني، هادشي هذا خصني نغيره، شي حاجة ما عجبتنيش فيا خصني نغيرها، غنغيرها على حساب ولادي. كاينه تتبقى مشاكل تتكبر بيناتهم، وكاين شي رجال تيعاونوا، راه تيكون يديهم يد المراة، راه تيجي المراة جالسة هو تيدخل الكوزينة يعاونها، يدو ليدها، هي تتوصل الماعن هو تيرصيه، هي تطيب، وتتكون ضحك وحماس بيناتهم، داكشي تيكون حماس زويون بيناتهم. وكاين شي وحدين يجي ولا ما عجباتوش يقلب الطبلة ويخرج بحالته، يقول لها نخرج ونمشي ياكل برا. المهم كيت اللي جات فيه، المهم نتيا تعصبي يخليك تتغلي مع حوايجك ويمشي بحالته. اما توقفي له في باب لا اجي نهضروا بعدا، ها شنو عليك، ها شنو عليا، ها شنو عليك، ها شنو عليا. ما كاينش بحال المواجهة، واجهيني نواجهك. راه المواجهة مع الخوت، المواجهة مع خوتي، الا ما عجبتنيش شي حاجة غنجبد ديك الحاجة راه ما عجبتنيش، ديك الحاجة ضرتني، ديك الحاجة ضرتني، انك تطلعي حرشه من الاول وتعلمي ولادك يطلعوا حرش، تعلميهم يواجهوا الحاجة، ماشي تخليهم لا اسمح في حقك، لا ديك الحاجة راه ماشي ديالك، ماشي ديالو، ولكن خصو يتعلم يكون حرش في هذه الحياة هذه، هاد الوقت هذه اللي حنا فيها راه خصنا نكونوا قاصحين فيها، لان الا ما كناش قاصحين فيها راه ما غنعرفوش نواجهوا فيها، لا غنواجهوا فيها في الخدمة ديالنا، ولا غنواجهوا فيها مشاكل ديالنا، ولا غنعرفوا نواجهوا فيها كيفاش نتصرفوا فيها، لا غنعرفوا نواجهوا راجل، ولا غنعرفوا نواجهوا الدنيا هذه، خصوصا الدنيا دي شحال صعيبة. تنتمنى تكون هذه الحلقة عجبتكم وتشاركوني في الرأي ديالكم، وشكرا، ولقاؤنا غدا ان شاء الله، ومرحبا.